البنات كاملين تزوجوا. بقيت انا في داك الدوار. حتى دوك البنات اللي عاديات ما زويناتش حتى هما تزوجوا، وانا راه بلا ما نشكر لكم راسي كامله مكموله. واحد النهار كنت معروضه لواحد العرس. واحد المراه قالت لي شوفي، قالت لي انا راه كنعرف واحد الفقيه وراه ما يمكنش انتي تجلسي بلا زواج. قالت لي تبارك الله ما شاء الله عليك. فات هذاك العرس ودازت عندي وداتني لواحد الدوار بعيد على الدوار ديالنا، وفيه واحد الفقيه. هذيك السيده ما كنعرفها ما حتى شي حاجه. قالت لي شوفي بنتي، انا غادي نبقى نديك. داتني نهار الاول عند الفقيه، صراحه ما فهمت والو. بقيت كنشوف منين كنرجعوا بحالتنا انا وهذيك المراه. كتقول لي زعما كي داز العلاج كيف كانت الامور. كنقول لها ودي انا راه ما عاقله على والو، ما شفت حتى شي حاجه. هاد المراه هادي اللي كتديني ما عرفت والو صراحه، ما فهمت حتى حاجه. قالت لي معليش ديري عنية وراه كلشي غادي يكون مزيان كاع ما تخافي. قلت لها لا انا ما خايفاش، انا باغي نتزوج، باغي ندير اسره، باغي نكون حتى انا يعني بحال صحاباتي. علاش غادي نخاف اكثر من هاد الشي كامل؟ صافي حتى دازت سيمانه كامله وانا ما عارفه حتى شي حاجه. ومني كنرجع انا والسيده اللي انا جالسه عندها كنعيا نفكر، كنقول شنو اللي كان شنو اللي داز. ما فهمت والو. الله يا ربي وشنو هاد الشي. وانا نقول مع راسي ماشي مشكل، المهم انا باغي نتزوج. نهار هو الاخر قال لي عيط للسيده اللي كتجي معاك، قال لي زيدي يا لاله راه كملت الايام ديالها. اللي مشات معايا بقات كتشوف، قال لها راه كانت في المستوى. قالت له قال لها لا والو. صافي ها من هنا واحد الايام غادي نعيط لكم باش ترجعوا. قالت له واخا. هي هذيك دازت واحد الايام قال لينا لازم تجيو باش يعني نكمل الحاجه اللي هي ملزومه. رجعنا، هي هذيك مشيت انا وهي بقات كتسناني. قال لي عيط للمراه اللي كتجي معاك. قلت لها تكلمي يا خالتي. قال لها صافي الامور مقاده هي هذيك. صراحه احنا ما عارفين واش علاش كيهضر واش من امور. كنقول شنو زعما هو كيدير باش كيهضر بهذه الطريقه، ما فاهمه والو. قلت لها خالتي فهمتي شي حاجه؟ قالت لي لا. قلت لها والله ما نعرف انا ما بقيت فاهمه والو. المهم صافي قلت خليها في يد الله، اللي بغى يكون يكون، اش غيكون كاع من هاد الشي اللي انا فيه جالسه بلا زواج. صافي دبر راسها، ما عنده ما يكون كاع اش غيكون. المهم بقيت بحال هكا انا كنهضر مع راسي. قالت لي يا هذيك السيده اللي معايا شنو بنتي؟ قلت لها لا لا حتى حاجه، انا ما عارفاش شنو هاد الشي ولكن معليش. هي تقول لي وديري النيه. قلت لها رانا دايره النيه، انا ما باغيش كاع نفكر حتى في حاجه على حسب النيه تكون صادقه. هي هذيك دازت واحد الايام وهو يعيط لينا. مشيت انا وخالتي، قال لينا تفضلوا. هي هذيك كنشوف واحد السيد جالس حتى هو في البلاصه اللي دايرين الناس بحال هكا الصف. البنت اللي خدامه تما قالت له راه نوبتك. قال له الفقيه تفضل زيد. هي هذيك السيد جا الفقيه قال لي مبروك عليك يا بنتي. انا بقيت كنشوف ما عارفه والو. كيفاش مبروك عليا؟ كنشوف خالتي كتشوف فيا. بقينا هكاك مصدومين. انا صراحه الفقيه صدمني، ما بقيت عارفه حتى حاجه. كيقول لي راني هدرت معاك مبروك عليك. هو يقول لخالتي وصغرتي وباركي لبنتك. قالت له واخا وليدي واخا. قالت لي شنو زعما كيفاش غادي نصغرت؟ قال لها راه البنت سخر ليها الله، راه تزوجات واش ما كتشوفيش؟
هي هذيك. انا بقيت نشوف شكون هذا اللي غيكون تزوجني. واش السيد اللي حتى هو هنا؟ قال لي هذا هو الراجل ديالك، ها هو. بقيت كنشوف واحد السيد صراحة، يعني ماشي في اللاج ديالي، ومن دوك الناس اللي كيكونوا الراجل كيبان لي ما عنده صحة ورقيق مسكين. قلتلو هذا هو اللي عند زوج انا؟ قال لي وفي كاين المشكل؟ قال لي علاش مالو؟ قلتلو لا ما كاين حتى مشكل. قال لي وصافي توكلي على الله، سيري ديري حتى نتي الدراري وديري عائلتك، ما تبقايش نتي هكا جالسه من دون الناس بلا زواج. فعلا جا داك السيد، تزوجنا. صراحه ما كاين لا صداق ولا حتى شي حاجه، من غير العقد، يعني ما خسر عليا حتى حاجه. هو قال له بان راها عندها السكنه ديالي خلاوها لي والديا الله يرحمهم. هو هاد الطريقه اللي كيزوج بها الناس، خصو يكون عارفك عندك السكنه، وكيدبر هكا شي واحد، حقاش هاد الفقيه نيته ماشي هي هاديك، وكيزوج البنات اللي كيكونوا جميلات. علاش؟ حيت الفقيه هو اللي كيكون رابح كيف ما قلت لكم. وهذاك بحال كيكون كيعرفوا ولا من العائله، وكيقول له راه شنو شنو، وما يخصك حتى خير. انت راه غادي تكون واحد الوقت من الزمان تكون مستقر وهادي، باش هذاك يعني الفقيه كيبقى بعيد على هاد المشاكل كامله. انتما دابا تفهموا الحكايه، يتصنتوا. ايوا دازت هذيك الايام وانا مزوجه، وفعلا درت العقد ديالي. هاد السيد هذا اللي انا نهار الاول ما عجبنيش، بان ليا ما يستاهلنيش صراحه، ولكن طلع ولد الناس وقال لي انا نعاود لك الحقيقه ديال هاد الفقيه. قال لي كل شيء، ولكن قال لي انا ما غاديش، ولد الناس قال لي انا مربي، غاديش نخليك انتي، الله كتبك ليا وانا الله كتبني ليك، كاين حتى مشكل. واخا الفقيه يعني قال لي انتي ما كنتي عارفه والو، ولكن غادي تسمعيني مزيان. ما عمرك تمشي عند شي فقيه ولا شي حاجه ما كاينش الثقه. قلت له لا ما عمري. وصراحه طلع راجل مزيان، طلع واحد السيد الله يعمرها سلعه، والحمد لله تزوجنا. وهاد السيد اللي تزوجته عائلته داروا ليه الكواغط، ومشى يعني لواحد البلد، والحمد لله داني حتى انا، وعشنا برا انا ووليداتي. وراجلي كان راجل مزيان، وقال لي نساي هادشي اللي فات، ما تبقايش تفكري فيه. وهذه الحكايه ديال نهار اليوم. تبقاو على خير وبخير. السلام عليكم.